يا بطل عامل ايه؟ والله العظيم وحشنا يا رجوله. هتتكلم كده فاهم؟ وحشنا يا رجوله. في الفيديو ده هعلمك ازاي تبقى سرساجي. ايوه، اول حاجه لازم تبقى لابس قميص زي كده. تاني حاجه بقى مش هتبقى بشعرك كده عادي، لا، هتكون جايب بتاعه زي دي. ايوه، وهتعملها كده كده. انت جامد فشخ ومفيش منك اتنين. ما جاتش معاك سكه هتقلعها عادي جدا، وهتلبس الكاب حبيبنا وحبيب الكل كده. لسه انت نص سرساجي كده. طيب ايدك هتبقى فاضيه؟ لا طبعا مستحيل. هتجيب خاتم وهتلبسه في الصباع ده. واحد، لا مش كفايه. اتنين، ايوه كده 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 انت جامد. ايدك مش هتنفع تبقى كده، لا، حظاظه. لا برضو قليل، حظاظه تاني. وتجيب سلسله زي كده. انت معايا؟ تمام. وهتجيب لزقه كلنا عارفين، وهتحطها في حته حساسه حتى لو متعور تعويره صغيره كده. اللي هيشوفك هيخاف منك وش. بس لازم السرسجه تكمل برضه كده. احنا سرسجه الا ربع. البس برضه دي. كتر اي حاجه، هات منها اتنين تلاته، خليك ماشي كده. بص، عيل مقطع. طيب دي ما جاتش معاك سكه السلسله دي، تجيب واحده زي دي، خمسه وخمسه يا باشا عشان تبعد عنك العين. وهتكون مصدر الخمسه كده في وش الناس كده. سرسجي انت معدي الليفل كده، انت جامد قوي. حاجه واحده بقى واخيره، وهي اللي هتكمل معاك وهتظبط معاك الدنيا بقى عشان يفهموا ان انت خطر. بص، هتتكلم مش زي ما انا بتكلم عادي، لا، اللي هيتسلم عليك يا بطل عامل ايه؟ والله العظيم وحشنا يا رجوله. هتتكلم كده فاهم؟ وحشنا يا رجوله. مش تقول وحشنا يا رجوله وعامل ايه؟ ولا يا بطل عامل ايه؟ وحشنا يا رجوله. ازيك يا اخويا؟ عامل ايه يا رجوله؟ وايدك لازم تكون بتتحرك كده. يا ابن جهتي، يا ابن منطقتي. بس وبكده نكون احنا اتعلمنا السرسجه.